جوا، شوفني اياها. عافيه، تهجى لي اياها. بابا بابا. كم مرة؟ اكو اكثر من مرة باب؟ شوفي اكو اكثر من كلمة باب؟ اي واحد بعد ولف. اي كم مرة صارت؟ اثنين. زين الباء اللي بيها هنا شنو الباء؟ وين هالباء؟ كم باء عندها هنا؟ اي باء شنو؟ آخرية وأولية. أولية، وين هالآخرية؟ شوف هالآخرية. هاي شو يكون هاي الباء أو شو يكون آخرية شنو؟ آخرية منفصلة. شنو السبب؟ سبق عرفنا حرف الأول آخر. أحسن، صفقوله صفقوله. أحسنت يا بطل. يلا يا مهند، مهند أيمن. بس على الصوت. اي علي صوتك، الصوت عالي. وين شلون يكون صوتهم عالي؟ يلا مهند، شوفنا وين كلمة نور، نور وينها؟ بعد علي صوتك. واحد اثنين. كم وحدة؟ اثنين. زين العين نور شلون جتي؟ فيها العين بنور. أولية. أولية، عافية، الأولية ايش بيها؟ بعد إيديها مكسورة. إيدها الثانية مكسورة، النقطة مال العين وين تكون؟ فوق لو جوا؟ فوق. فوق، هذا يا مقطع. الأونو. تهجرنا اياها. الأونو. ايه؟ الأونو. نور. هذا يا حروف، ار يا حروف. تهجرها مرة ثانية تجي وراك. الأونو. نور. تهجرها. قول عافية. يلا يا ياسين، ياسين. ياسين. هاي الصورة شنو تدل؟ بابا. بابا، علي صوتك، شنو تدل؟ بابا. وين كلمة بابا بالموضوع؟ شوفني اياها. عافية، كم مرة موجودة بالموضوع عندنا كلمة بابا؟ تهجاها بصوت عالي. تهجاها، تهجاها. تهجوها ورا. زين بابا من كم مقطع متكونة؟ مقطعين شنو تسميهن؟ توأم. كم كلمة قلنا ماخذين مقطعين توأم؟ من هي؟ بعد من هي؟ بابا وبعد يا كلمة أخذنا بين يا كلمة دادا، يا كلمة دادا من كم مقطع متكونة؟ مقطعين توأم، دادا وبابا، دادا وبابا قلنا من متكونة؟ تجاري دادا. صدق ورا. أحسن صفقوله. يلا تعالوا نشوف هاي الوسيلة ويانا. شوفوا سويت لكم هاي الوسيلة الحلوة، شوفوا. هاي شنو الصورة تدلك؟ دا. هاتوا لي اياها. زين، هاي الصورة شنو تدلك من نشوفها؟ تجاها. دور شنو قلنا دور يعني؟ وشنو يعني دار؟ عافية، اليوم راح ناخذ داران، راح نتهجاها سوا انا وياكم. دقا دا، ارا را دا.